الان بزاف ناس قاعدين يجونا من ليبيا وتونس عبر الحدود الشرقيه، لكن قاعدين يمشيو مباشره قسنطينه جيجل العاصمه، ما بالهمش بلي كاين هنا مدينه ساحره. هاد المره حنزوروا مدينه تاريخها وطبيعتها مبهره. اذا سمعت لهجات عناس يقولوا مش نورمال. لا ياسر يخوك اخويا هذه الجزائر ماهيش تايلاند. اعرف باللي انا اليوم في مدينه القاله. مرحبا بكم في القلعه. مرحبا بكم في مدينة السلم والسلام. مرحبا بكم في مدينة المرجان. كاينه كسكسي، كاينه فريت سلام، كاينه فريت اومليت، كاينه دجاج، كاينه حوت، كاينه ملوخيه لي شوفير نوار، كاينه شفعه دجاج. والسلام عليكم صحة عندكم. تحيا الجزائر. مدينة القاهرة في الماضي كان اسمها مرسى الخرز، لكن بعد ما جاو الفرنسيين هنا عام 1570 رسوا هنا من أجل تجارة المرجان، كانوا تجار بدلوا لها اسم رجعوه لها كال، يعني المنطقة اللي ترسوا فيها السفن. Le mot cale, c'est ce qu'on appelle caler بالفرنسي ça. Caler les bateaux. معناها quand ils venaient pêcher بعد كي تعمروا les bateaux بليزار يخرجوهم à terre في البحر يجيبوهم وين لو ساب pour les nettoyer. C'est ce qu'on appelle mettre les bateaux en cale. القالة أو ولاية طارف فيها تنوع حيواني ونباتي كبير، تقدروا تشوفوا فيها 60% من أنواع تاع الطيور اللي كاينة في الجزائر. وفيها أكبر محمية طبيعية في شمال الجزائر، وين النباتات والطيور المهاجرة تلقى ما تحتاج للعيش. دون ما ننساو شواطئها الساحرة والعذراء اللي مياهها صافية، وهذا يرجع لسبب واحد ومهم اللي هو ايه رايكم على شواطئ القالة نظيفة؟ إجابة سهلة، لأنه هنا ما كانش هذوك المصانع اللي يلوثوا البحر، منطقة تقريبا عذراء من المصانع، وهذه حاجة مليحة باش تخلي البحر والطبيعة في أبهى حلة تاعها، حتى المرجان تلقاه نظيف وجديد. يحب بيئه ما كانش بوليسيون خلاص. المرجان اللي عندنا هنا النوعية تاعو بزاف مليحة. الفوائد الطبيه تاعه يخدموا به لي بروش بدل الميطان، يعني وقت كي يتكسر يركبوا البروش تاعه من المرجان. وأيضا يتحمل الحرارة. مرجان بدا الاستغلال نتاعه حوالي 1540 هكا 14 من طرف فئه من الفرنسيين، ثم جاء الاستعمار عام 1830. وعليه تسمات هذه المدينة القالة مدينة المرجان؟ بعد ما اكتشفنا غرب الجزائر في الحلقة الماضية، الآن غيرنا اتجاه نحو الشرق، وبالتحديد مدينة القالة اللي عانت في الأسابيع الماضية من موجة حرائق صعبة. في هذه السلسلة حتكون كدعم لناسها الطيبة اللي ما توانتش على دعوة الحضور إلى مدينتهم. هذه المدينة يوما ما كانت مركز لتجارة المرجان، وكانت هندسة بناياتها فائقة الروعة والجمال، لكن هل ما زالت كما هي أو تغيرت ملامحها عن ما كانت عليه؟ لهذا قررت نعمل بحث معمق مع ناسها ونتعرفوا عليها مع بعض. احنا ولايتنا فيها البحر، الرمال عندنا 90 كيلومتر من الكتبان الرمليه، عندنا الثلوج، عندنا الغابات، عندنا البحيرات، عندنا الحمامات المعدنيه، عندنا تاريخ من الرومانيين الى الفينيقيين الى العثمانيين الى الفرنسيين، عندنا لا ليني شارلي موريس اللي راهي تعقب من هنا من عندنا. باش نتعرفوا على تاريخ القالة خاصنا نتلاقاو ناس الكبار باش يعرفونا به أكثر. معنا مسيو عبد المؤمن راح يحكي لنا شويه على القالة وكيفاش سماوها القالة. هي الأول ما كانتش اسمها القالة. Entre 1530 et 1550, on a découvert le Khala. C'est un chevalier, Shema Belkhala, comme quoi que fait du corail. Donc il a traité avec le bey de Constantine. Et ils sont venus, donc ils ont débarqué à la vieille cale. هذا اسمه باسيون دو فرانس. لما كانت الدولة العثمانية بداية العاصمة عطى الموافقة لواحد فرنسي بحار باش هنا يستكشفوا ويستخرجوا الكورال المرجان. هذه واكتشف في القرن 16 عام 1560، يعني قبل ما يجي الاحتلال الفرنسي هنايا، فبداو يجيو التجار من جنوب اوروبا لهاد السواحل هنا باش ياخذوا خيراتها. ومن هذه الجهة هنايا كاين الشاطئ تاع لا فياي كال، يعني القالة القديمة. هذه المنطقة بكل كانوا هنا يرسوا سفن بكري باش يديروا تجارة. صحيح أنه التجار هم اللي استقروا في القالة، لكن قبل قدومهم كانت هناك حياة لسكان المنطقة القدامى واللي مازال أثارهم لحد الآن. شوف هنا بزاف رومانس. باش توثق تاريخك، جدودنا كانوا اذكياء، رسموا على الحجر، بعد ما فسروها هنا الباحثين لقوا باللي هذه هي الكتابه الليبيه البونيه، فكل حجره هنا قاعده تمد قصه. وحتى الحضاره الفينيقيه كان لها مرور عبر هذه المدينه بحكم قربها من مدينه هيبون واطلالها على البحر. يتوقفون للتزود بالماء والمؤونه وشحن السلع، منها زيت الزيتون اللي يجينا من الزيتونه، والفلين والبحدات يسمى بلا برويير لصناعه لا بيب. هذه ايضا الرمز تاع القاله بكري، قبل ما يبداو يستخرجوا المرجان كانوا معروفين بهذه الشجره اسمها الخلنج، يديروا بها هذه الحاجه معروفه اللي هي هذه لا بيب تاع بوباي. العام
عمديدين كان عنده الكثير من الاشياء حبنا نعرفوها من تاريخ القالة. هذا نيكزيستي با، سيتي دو لا تير، تراب منا حتى تما كانت مقفوله. لونتري تاع لا كريك سيتي با ان بور، سيتي اون كريك، سيتي هذيك لو كوتي هذاك لي باتو يدخلوا منا ويدخلوا لهنا، سيتي ان ابري. بلو تار قفلوا تما وحلوا لا باس هذيا، ومن بعد كي دخل الماء داروا لا ديغ هذيا، نحن نعيطوا لها لا بوينت. لا بريسكيل كونسترويت او 17 سيكل. في الدولة العثمانية بكري كي كانت متحكمة في هذه المنطقة كانت مقسمتها إلى مقاطعات. فهذه المنطقة اللي راني فيها أنا القالة كانت مقسمة جزئين، جزء تابع لتونس وجزء تابع لقسنطينة. كان بير لنا هذا كان بير كاسمو لو بوي دو تونس، منا كوتي ويست تبع لا ريجون دو قسطنطين، كوتي است لا ريجون دو تونس. كل لحظة مرت عليا في هذا اليوم إدراكي كان يتوسع لأبعد الحدود. في الماضي كي كانوا يجيو البحارة من جنوب أوروبا إلى شمال الجزائر وخاصة السواحل الشرقية، كانت هذيك الكنيسة بمثابة معلم ليهم. كي يكونوا في البحر لهيه ويشوفوها يعرفوا أنهم وصلوا لمدينة القالة. ومن هنا في هذه المنطقة كانت هنايا دار الحاكم اللي يتحكم في هذه المدينة. هاي لا ميزون دو غوفرنور، لو بروميير غوفرنور دو لا كال en 1534. هاي دار الحاكم. ما دخلت شوف واش لقيت. هادو هنا حجر راسمين فيهم الحاجات اللي كانوا عندهم بكري. شوف كاين رموز هنايا، ما باليش لا رومانية ولا. شوف هنا، شوف هنا كيفاش كانوا يلبسوا بكري. قالوا لي جماعه هنايا انه هذه هي الكتابه الليبيه البونيه تاع السكان الاصليين هنا تاع شمال افريقيا قبل ما يجيو الرومان هنايا. وماذا بيا تزيدوا تاكدوا لي نتوما في التعليقات. دخلنا لدار الحاكم، شوف الدروج تاعها كيفاش مدايرين، راهم يعاودوا التهيئه تاعها. منا يطلع على القاله. اوبا شوفوا في المنظر كيفاش. فتحنا النافذه تاعي نطلع على القاله مقابلتني منه متعه البحر. مكتوب اولاتان، مكتوب فيه آلهة الأرواح المقدسة، ومكتوبة هنا باغ اكزومبل فيك سيت انيس عاش من السنين. لو ال سي 50 هذه 10 سماك سي 80. هيك سيت است اون لاتان هنا يستريح الجثمان. هذا هنا اللي يحطوها فوق القبر هذيك باش يعرفوا بالانسان اللي مات وكتاش مات وكتبوها باللغه اللاتينيه. شوف هنا كاين هذاك الجرس تاع الكنيسه اللي الجهه، كاين واحد اخر هنايا. شوف كاين حجاره بزاف هنايا، هذه مطحنه تاع قمح، هادو كامل يستعملوا في الطاحين. شوف هنايا رسومات تاع ناس بكري. وهنا كاينه غرفه كبيره نفس الشيء، هاد النافذه تطلع على القاله من هنا. صح انه المدينه صغيره لكن لكل بناء فيها حكايه. هنا كانوا بزاف منازل لكن بعضها ردموها وبعضها مازال كيما راه، كيما هذيك راهي رايبه. La presqu'île, comment qu'elle était peuplée. Sur Rébas, ce qu'ils en ont fait, ils ont fait un désert. C'est normal ça. Voilà la photo elle parle d'elle-même, regarde. Il y avait toutes les maisons des marins, des corailleurs. هكذا كان شكل المدينه في الماضي، بنايات منظمه وملونه وجميله. لكن اليوم شكلها تغير وكأنها حابه توصلنا رساله. اماكن مثل هذه تاخذنا للماضي، لهذا لازمنا نحافظوا عليها. جيت هنايا وين كاين هاد المناره صيادين ليه باش يعرفوا بلي وصلوا الميناء يستعملوا هذا. لكن شفت حاجه اللي هي كاين هنا قوارب قديمه. شوف واش كاين هنا. انا متاكد بلي هاد المدافع عندهم مئات السنين، يعني قرون. شوف معايا الحجم تاع الحديد اللي خادمينه به. شوف هذه كامل حديد دايره. شوف هنا تمنيت لو كانوا معروضين ليه ومعادين هذا الطريق هنايا يكون فيها ناس يحرسوا المكان، لانه هذا تاريخنا ما يترماش كيما هاك. شوف حاجات مثل هذه تتباع بالملايير، يعني تاريخ، فما تقدرش تبيعه. تجيك مثلا تركيا تقول لك اعطيني هذا باش نحطه عندي المتحف، ويستغلوه يحطوه في المتاحف تاعهم، يقولوا شوف اجدادنا كانوا في الجزائر وهكا كانوا يدافعوا على ارواحهم والاخر. لكن احنا كاع عندنا محطوط عادي كانه منه من هذا القارب هنا. لازمنا نستثمروا في هذه الحاجات اصدقائي، لانه بلاد بلا تاريخ والله ناس بلا تاريخ ما تقدرش تكون، لا تعتبر. وهنا قدام المناره كاين خرجه، شوف كيفاش مبنيه، باينه قديمه، العهد العثماني او بعد ما جات فرنسا هنا. بصح تبان لي كانت نافذه، والله هنا يحطوا فيها المدافع لانه عاليه على الارض تحت راهي بعيده، هنا يعلقوا الطاقه، نظن انها كانت نافذه. ومن الخارج شوف ها الصور هذا هنايا باين كان البحر يوصل حتى لهنا، ومن بعد بناو هذه. شوف الصخور هذو تاع البحر. هذه بكري كانت المركز تاع هذه المنطقة، يعني اللب تاعها. هما اختاروا هذا الموقع الاستراتيجي قبل المدينة من هيه، يعني النشاطات اللي راهي صارة في المدينة بعيدة عليهم شوية، وهما منا راهم يتحكموا في هذا الشيء. وكانوا كل مرة الفرنسيين وحتى الإيطاليين يتوافدوا على هذه المدينة، لأنه كانوا فيها دراهم بزاف من تجارة المرجان. لكن بشوي بشوي بداو ياخذوا حاجات ثانية اللي هي القمح، لأنه هذه المنطقة كاملة كان فيها مزارع تاع قمح مليحة، حتى العنب، حتى زيت الزيتون. اللي كانوا يجيو كتجار سكنوا هنايا واستقروا، ولاو ياخذوا جميع حاجة مليحة هنايا ويصدروها لفرنسا، لأنه في هذاك الوقت كانوا عندهم مشاكل تاع مجاعة وحروب وهذه الحاجات. وهذاك اللي الفوق تشوفوه ممكن يبان لكم حصن،
شوف لكنه بكري كان طاحونه هي يخبيو فيها القمح قبل ما يصدروه لاوروبا. هذا المولاي يسموه. En 1694 le bey تاع الجزائر il a ordonné la construction. ولا القمح اللي كان يجي من غران كونستانتينوا يفوت لهنا كان هذا واحد اخر كيما هو تحت وانه تنمونا يطحنوا نورمال ويدوه موتي تروح لا سيسيل موتي تروح لمارسيل فرنسا. دي كوميرسون on n'est pas dans l'occupation française on est dans l'histoire française ماشي كيف كيف. يعني هنا كانوا بكري يطحنوا القمح، كانت هذه طاحونه يدور بالهواء. جدران هذا المعلم كانت شاهدة على تاريخ عظيم لهذه المنطقة. Il y avait la famine dans le sud de la France. Eh ben, ils n'arrivaient même pas à trouver à manger des rats. C'est grâce à ces moulins-là que le blé de Constantine passait par là et les commerçants ils douffaient pour qu'ils trouvent de quoi manger. Quand il y a tout ce qui venait du grand Constantinois. Ça c'est en 1694. Hein. كانوا عندهم حروب الوقت هذاك. كانوا عندهم حروب أهلية وكذاك ما بيناتهم لي غير هذوما فراتيسيد تاعهم. سافيك واحد الوقت كان مومون دوني ما يلقوش واش ياكلوا، يافي ريان. لو سود دو لا فرانس رويني. سي غراس او كوميرسون اللي جاو لهنا منهم هذا سونسون نابولون من لا كورس هو. جا لهنا جا لو كوراج. ومن بعد جاب دوتر كوميرسون بور فينير تروفي سكا. ومن بعد كان يعملوا لا كولتور لهنا لا سيريال، كان يعملوا لي موتون العلوش، يافي لويل دوليف، هذوما كل يبارتي د لاكال اون باتو اون فوالي. هذا سي او 17 سيكل. قال عندها تاريخ ماشي البارح. كي جاو لهنا لقاو حضاره، لقاو الناس قارين فاهمين، لي زيكول بريمير كانوا مدارس، كانوا دي كوليج. اي بيجو حب يمحي كاريمون ريحه الجزائري، وعلاه لقاوها كلها بالسلمين بمعنى الكلمه دو فري مسلمان. المستعمر الفرنسي لما دخل الجزائر حب يطمس الدين الاسلامي، فاول حاجه دارها انه بنى لي زيغليز. Parce que les vrais musulmans, moi je vais te dire moi, ils sont en Algérie. Hana, mon grand-père il est venu ici. Abdelmoumen Abdallah. Premier imam. 1892 جاء لهنا. منين جاء؟ جاء من الامام جايه. كان عضو مع الشيخ بن باديس وجامعة دشنو بن باديس في الخالة 1899. هذا هو اول مسجد تبنى هنايا في مدينه القاله، لكن الشكل تاعو بدلوه لانه داروا عمليه ترميم، القبه تاعو ما كانتش كيما هكا حسب ما حكاولي. بعد ما تعرفت وسمعت على تاريخ القارة فهمت أنها مدينة غير عادية وتاريخها عظيم، لهذا حبيت نستغلوا هذا التاريخ ونعرفوا به زوارها حتى يعيشوه لما يزوروها ويعلموه الأجيال القادمة. عندي بعض النصائح لو يطبقوها هنايا تولي مدينه القاله اكثر جذب للسياح. اولها انهم يرموا الاماكن التاريخيه والبنايات اللي كاينه هنايا في الكورنيش. ثانيا في هذا المكان اللي هو الكورنيش القديم ولا الكورنيش الجديد قدام شاطئ المرجان يديروا مكتب تاع استعلامات باش كيجيو الزيار يعطيهم فلايرز تاع اماكن يمشيو لها، مثلا المكان الاول ثاني ثالث، شواطئ، بحيرات المحميه، يعني ايتينرري كيما نقولوا تاع كامل الاماكن السياحيه هنايا في القاله. امام كل معلم تاريخي تكون لوحه كبيره تعرف به ومن تحت مواصفات هذا المكان وتاريخه. مادام انت من القاله ومن بكري فيها وليد القاله، وشو الامنيه تاعك وتهز الكتاب هذا؟ يجوا يبحثوا على التاريخ اللي عندها القاله اللي لحقتنا حتى ديباركمون تاع 1830. يجيبوا لنا الباحثين وكان لي دوكيومون. هذا سي ان دكتوراه ديتا دارته واحد القاوريه مادي دوجان ني اغيلما en 1907. 400 ans de présence. كانت توت لي دات تاع القاله de 1520 حتى 1830 تاريخه لهنا avec les documents officiels تاع لي زارشيف من فرنسا جابتهم من المعاهد. مونيمون قد بالحملاوي. حاجه ديال ميوزي يعطوا له روح اخرى. Réhabiliter ce qu'il faut. Quand même, 16e siècle, moi ça me fait mal au cœur parce que je suis né là. J'aimerais bien que la Cale, on lui redonne les honneurs نتاعها historiquement. كل بلاد عندها تاريخ نتاعها. مالها إيبول ما عندهاش تاريخ، إيبول عندها تاريخ. Qui c'est qui a créé إيبول؟ C'est Juba II. Qui est-ce qui a créé Constantine؟ C'est Juba I. عندهم تاريخ. في الفيديو الجاي حنشوفوا ناس القارة وش ياكلوا، ونشوفوا قصر لالا فاطمة التاريخي، ونشوفوا شواطئها وبحيراتها. اكتبوا لي في التعليقات حول ما تعرفوا عن هذه المدينة، وشاركوا فيديو مع أصدقائكم حتى يزوروها.